مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. سمحوا لي طولت عليكم، الله غالب كنت مع الحفاظه تاع الدراري، كنت تعرفوا les examens قريب، على بها كنت لاتيا. ان شاء الله ربي ينجح كامل وليداتنا ووليداتكم. نبداو بسم الله على بركة الله. بما انه شهر رمضان شهر الرحمة والغفران او قرب، قلت نبدا معاكم بالتحليات واش نحطو في السهرات الرمضانية. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا جيتكم ب les babas، هاد les babas اليوم جيتكم نديرهم في ال moule العجيب. حبيت ندير وحده كبيرة. نبداو بسم الله. هنا عندي زوج حبات بيض، كاس حليب، الملح، مغرفه كبيرة تاع la vanille مع le zeste de citron، مغرفه خميره الخبز، مغرفه زبدة، كاس ونص تاع la farine، زوج مغارف تاع السكر cristallisé. اول طريقه، وهنا التزيين عندنا la fraise والكيوي، نتوما كل وحده واش عندها. هنا اول طريقه راني حنديرها، نحكم récipient ندير فيه الحليب ونزيد معاه الخميره، خميره الخبز مغرفه كبيرة، وندير السكر، نغطيهم نخليهم يتفاعلوا 5 minutes ونعاود نولي لكم. هنا بعد ما خليت الحليب مع الخميره يتفاعلوا، قلت نقطع معاكم الفواكه. هنا كنت غسلت la fraise، نقطعها ونزيد هذاك الكيوي، نحطهم de côté le temps اللي تخمر العجينة. هنا نمسح le plan de travail، انا toujours نخدم ب un papier، toujours قدامي le papier، ونقطع les tranches تاع التشينه نزيدهم معاهم. هنا بعد ما تفاعلت هذيك الخميره، شوفوا كيفاش ولات، نزيد عليها هذوك الزوج بيضات، ندير لها la vanille مع le zeste de citron، ونبدا ندير la farine كاس الاولاني، نزيد معاه قرصة تاع الملح باش ما يجيكمش صامطين، ونبداو نحركو. هنا درت الكاس الاول تاع الفارينه، نزيد نص كاس تاني، ونخليو الزبدة à la fin نديروها. هنا زدت الكاس تاني، finalement زوج كيسان ونص la farine، درت زوج كيسان ونص في كاس كبير تاع الحليب. تجيكم القوام تاعها يجي رائع ما شاء الله. هنا شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي، يجيكم شوية يابس على الموسكوتشو، la pâte تجي شوية يابسة على الموسكوتشو، vraiment تجيكم ما شاء الله. نفرغها directement في ال moule. كنت سخنت ال four على 180 درجه، نقص له نديرو 160 نحط. هنا عندي نص لتر تاع حليب، 4 مغارف تاع السكر cristallisé، 3 مغارف تاع la maïzena، نخلط كامل بارد في بارد، نحطهم فوق النار حتى تعقد، وندير لها مغرفه تاع الزبدة. هنا بعد ما طابت هذيك la crème، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، نزيد ندير لها مغرفه تاع الزبدة هكذا. هنا بعد ما خرجتها من ال four كانت طابت، ندير نحكم نبيكيها كامل هكذا، ونحكم le sirop هذاك نفرغو كامل من الفوق. لازم حتى تشرب مليح وتكون شوية باردة، وال sirop يكون شوية دافي باش ما تجيكمش يابسة ولا معجنه. هنا فرغت كامل هذيك la crème، سمحوا لي ما كاميرا طفالي ال portable، ونحكم هذيك les fruits كامل ندير بهم la décoration. شوفوا اللمسة الاخيرة في طبق التقديم بعد ما زينتها ودرت لها la gelée من الفوق. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا كيفاش تمد هذيك اللمسة وهذاك الديكور والالوان، زادت لها البها فوق البها. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نروح نحطها تبرد، واللي عجبتها تجربها وتكتب لي في ال commentaire، activez la cloche يلحقك جديد. سلام، رمضان مبارك.